اسعد الله اوقاتكم متابعينا، سنة خير وبركة عليكم ان شاء الله. سويسرا تنتج چوكليت اصلي، والعراق ينتج چوكليت بهاي الصورة. هذا الموديل راح يكون من ضمن وجبة الدرجة الاولى. كل دنق الغرفة زان مصري بهذا الشكل. ارتفاع الكنتور 2.62 متر مع التاج، والطول مالته 3.60 أمتار. راح يكون باب مفصولة ومجر، باب مفصولة ومجر، وبالوسط يكون 4 ملحق وجوهن 4 بيبان. الصبغ بهذه الجودة مثل ما واضح لكم، والدنق باللون الشمباني. الداخل كله طبعا يكون صاج طبيعي، نرمادة شريطي على طول الباب، وفرش قبق بلوك سنديان. والنوع بلوك السنديان يجي 18 ملم، وبلوك الصاج يجي 16 ملم. الشرباية بهذا الشكل، كوموديات الغرفة. هنا الدوشمة تكون حسب رغبة الزبون. كل الغرفة السكك مالتها هيدروليك بهذا الشكل، وهذا بلوك سنديان. بالتطعيم بهذا الشكل. نزل مراية بيبان على 2 و4 مجرات وسطية، والمراية تحتوي على لد. ميز البلازما راح يكون بيبان عدد 2 ومجر. كل الغرفة دنكزان مصري بهذا الشكل، والمتانة مثل ما واضح عندكم. راح يكون سعر هذا الموديل 3,250,000 دينار، شامل الجور الشد والنقل إلى جميع محافظات العراق. معمل ومعرض الصني بغداد الجديدة خلف جامع السامراء.